الإشارة الصامتة لطلب المساعدة انتشرت في السنوات الأخيرة بين رواد مستخدمي تطبيق تيك توك، والتي اخترعتها امرأة كندية كانت سببًا في نجاة بطلة قصتنا المراهقة ذات ال16 عامًا، والتي تعرضت للاختطاف من رجل هو بالأساس صديق I've لعائلتها. been following Toyota Corolla from Madison County. This female on the passenger side, brunette, motioning for help, call 911. في 4 نوفمبر عام 2021 ورد للشرطة مكالمة تليفونية من رجل يقول فيها بأنه يلاحق سيارة تويوتا فيها فتاة مراهقة تلوح بيدها لطلب المساعدة. في نوفمبر عام 2021 اختفت فتاة أمريكية مراهقة لم يرها أحد ولم يسمع عنها شيئا، لا أحد يعرف ماذا جرى لها. قام أهلها بالبحث عنها والتبليغ بأنها مفقودة. بسبب عمر الفتاة ووضعها لم يتم الإعلان عن اسمها. بداية القصة كانت عندما ركبت تلك الفتاة السيارة مع الرجل بإرادتها، فهي تعرفه جيدا، فهو صديق لعائلتها، فليس هناك ما يدعو للخوف، أو هكذا كانت تعتقد. فسرعان ما أدركت الفتاة بأن أمرا مريبا يجري، فبدأ ذلك الرجل بتهديدها إن حاولت الصراخ أو طلب المساعدة سوف يقتل كلبها. عندما أبلغ أهل الفتاة عن اختفائها وانتشر الخبر في كل مكان، قام الرجل بالهرب من الولاية آخذا الفتاة معه. كان الوقت يمضي بسرعة، وكان على الفتاة أن تكون ذكية لتنقذ نفسها من هذه الورطة. من حسن حظها أنها لم تكن محتجزة في صندوق أو مقيدة اليدين، فلا يزال أمامها فرصة لتنجو، ولكنها كانت تنتظر الفرصة المناسبة. على مدار يومين كانت الفتاة تلوح بيدها للسيارات وتقوم بعمل تلك الإشارات التي شاهدتها على تطبيق تيك توك لطلب المساعدة، لعل وعسى أحدا ينتبه عليها ويفهم إشارتها لينقذها. حتى جاء الفرج أخيرا. شاهد شخص الفتاة تلوح بيدها فقام على الفور بالاتصال بالشرطة، والتي جاءت مسرعة وحاصرت السيارة. الخاطف أخذ الفتاة معه بالسيارة من ولاية كارولينا الشمالية إلى ولاية تينيسي وكنتاكي وأخيرا أوهايو، حيث تم القبض عليه هناك. في 5 نوفمبر عام 2021 تم القبض على جيمس هربرت بريك، ووجهت له تهمة اختطاف فتاة مراهقة. وفي قسم الشرطة تم أخذ الهاتف المحمول من المدعو جيمس بريك، حيث وجدت الشرطة على الهاتف ملفات كان الخاطف يحاول مسحها، وتم استعادتها باستخدام تطبيق استعادة الملفات، حيث كانت الملفات عبارة عن أشياء مقززة تعبر عن تفكيره المنحرف. لقد نجت تلك الفتاة بأعجوبة من ذلك المصير المجهول، وعادت سالمة لأهلها، والفضل يرجع لله أولا ثم لتطبيق تيك توك. فبالرغم من أنه تطبيق ينشر الكثير من السخافات، ولكنه أيضا يحتوي على أشياء مفيدة مثل تلك الإشارة التي انتشرت تحت اسم الإشارة الصامتة لطلب المساعدة على تطبيق تيك توك. فبعد تلك الحادثة تم تعميم تلك الإشارة من قبل الشرطة، وبفضلها تم إنقاذ الكثير من المراهقين من العنف الأسري والخطف. Hand up like this, tuck your thumb in, all four fingers wrapped around your thumb. Back out again, thumb in, hands wrapped around your thumb. هذه المرأة كانت تتكلم بالهاتف مع صديقتها في مكالمة فيديو، وكانت تتكلم معها عن طريقة عمل حلوى الموز، ولكن فجأة عندما حضر صديقها للمكان بدأت تلك المرأة بالإشارة لصديقتها وتغيرت معالم وجهها، وعلى الفور اتصلت صديقتها بالشرطة لتطمئن عليها. يقولون أيضا بأن جابي بيتيدو التي قتلت في 2001 على يد صديقها أيضا كانت تؤشر بيدها نفس الإشارة، فربما كانت لحظتها تشعر بالخطر. في قضيتنا كان الخاطف لا يعرف عن إشارة تيك توك، فهو كان يعتقد بأن الفتاة كانت فقط تلوح بيدها للسيارات،
ومن حسن حظ الفتاة أنه لم يكن يفهم تلك الإشارة. وجهت الشرطة أول تهمة لجيمس بريك 61 عاماً تهمة حيازة صور جنسية لقاصرات يتراوح أعمارهن ما بين 12 عاماً وأقل من 18 عاماً، وهي تعتبر جريمة من الدرجة الأولى. كان التحقيق مع الخاطف مشترك ما بين ولاية كارولاينا الشمالية وولاية كنتاكي والإف بي آي التابعة لولاية كنتاكي، وللآن لم يتم الحكم على الخاطف في جريمة الخطف. لقد حاولت أن أبحث عن أي تحديث في هذه القضية، ولكني لم أجد غير أن التحقيق مستمر وأنه لم يتم البث بالحكم بعد، مع أن القضية قد مر عليها عام تقريبا. بالنهاية أتمنى أن تصبح هذه الإشارة معممة في كل دول العالم، فهي قد تساعد في إنقاذ حياة أشخاص قد لا يستطيعون التعبير عن الخطر الذي يحدق بهم. لليوم أتمنى أن تكون قد نالت على إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على إعجاب، فهذا يساعد في تقديم الأفضل. دمتم بخير، مع السلامة.